في الستارت اب we don't know that we don't know. نحن لا نعلم ما لا نعلمه. احنا بنشتغل في حاجه اسمها uncertainty. احنا مش عارفين اصلا هنكمل ولا لا. الانفستور اللي عاملين حسابنا هنريز معاه على اول السنه هيكمل معانا ولا لا. 20 سنه لما ابتديت اشتغل في فرنسا باي ذا واي اللي في مثلا الشركات شوفوا مين الهاي بوتنشال في النيو جوينر صغيرين قوي مثلا 20 25 نيو جرادز يعملوا لهم بروجرام اللي في ال3 سنين الاولانيين مع الشركه كل 6 اشهر ولا سنه ماكسيموم يغيروا بالضبط يغيروا ديبارت. كل 6 اشهر محتاج تغير اتليست البروجكت اللي انت شغال عليه وكل سنه ماكسيموم تغير ديبارت. انا عملت احصائيه مره على الاتش ار بروفيشنالز لقيت ان اكتر من 60% منهم بيشتغلوا على جنب فريلانسر ريكروترز. كارير كافيه بودكاست برعاية سكاتش. تقدروا تسمعونا على أنغامي وتشوفونا على اليوتيوب. أهلا بكم في حلقة جديدة من كارير كافيه بودكاست. ضيفنا اليوم أحمد مسلحي فاوندر بتاع هايرد HR ايجنسي. هي ايجنسي مختصة في HR ريكروتمنت كونسلتنسي وتريننج سولوشنز. هنتكلم على كم حاجة related للريكروتمنت. إزاي تختار الريكروتمنت ايجنسي بتاعك، إيه الفرق بين الريكروتمنت ولا الشغل في الريكروتمنت كفريلانس وإلا في الكوربريت، وايه لما انت تكون شركه ازاي تختار الريكروتمنت ارم بتاعك. ما تنسوش قبل ما نسمع من احمد تابعونا على انغامي ولا عملوا لنا فولو على يوتيوب. صباح الخير احمد، اهلا بيك. صباح النور، ازيك يا الحمد لله، وانت؟ كله تمام الحمد لله. السكه كانت قصيره حسب ما فهمت. مكتبكم قريب من هنا فالطريق كان قريب. اوكي. اليوم الدسكشن هتكون mainly على recruitment التوظيف. فقولي بقى، كنا لسه بنتكلم تقولي اللي انت ما كنتش HR اصلا في الاول. بدايتي ما كانتش، يعني بدايه الكارير بتاعي ما كنتش في الاتش ار. كنت زي حد بيبتدي في الكاستمر سيرفيس والسيلز. then دخلت الاتش ار من حته التريننج لان انا كنت انفلونسد جدا بالتريننج اند ديفلوبمنت، منها بقى على ريكروتمنت، ومؤخرا بقى اكتر حاجه بنعملها هي ريكروتمنت مع ال&D. طيب دونك اشتغلت في الكوربريت وبعدين اشتغلت في ايجنسي. فخلينا ندخل في ظهري في ذا مين توبيك اللي هو ايه الفرق بين انك تكون از ريكروتر تشتغل في ريكروتر في اتش ار ديبارتمنت بتاع كومباني، والا تكون ريكروتر مع ايجنسي، والا ان فريلانس. الفرق ايه؟ جميل. الفرق كبير جدا يعني حتى ما بقعد مع بعض ريكروترز في حد بقول له انت تنفع ان هاوس ريكروتر بس الايجنسي هتبقى فيري طاف عليك، او العكس انت حد ما بتحبش الروتين او ما بتحبش اللي انت تشتغل على حاجه واحده معينه، انت عايز اكسبوجر اعلى، فالايجنسي بالنسبه لك افضل. خليني هقول لك الفرق ما بين الاثنين. لو انا ريكروتر في شركه او انا ان هاوس ريكروتر، انا من البدايه بيبقى عندي مان باور بلان، فانا عارف انا السنه دي موست بروبابلي بتبقى المان باور بلان سنه، انا عارف السنه دي ايه البوزيشنز المطلوبه مني. فمبدئيا من اول السنه انا هبدا ابلان للاكتيفيتيز بتاعتي اكروس السنه دي، شهر بشهر بقى، كوارتر باي كوارتر، المهم انا عارف مطلوب مني ايه. حاجه كمان، انا بشتغل على برودكت او اندستري معينه، فبالتالي موست بروبابلي كده في انا عارف السكك اللي انا هجيب منها، وذر بقى هي كومبيتيتور، دايركت كومبيتيتور، اندايركت كومبيتيتور، بس معروف. حاجه كمان، لو انا بشتغل في كوربريت والكوربريت دي عامله براند كويس جدا، هتلاقي ان السورسنج او هاو تو اتراكت الكانديديت سهل قوي. هتلاقي الاتراكشن بتاع الكانديديتس سهل. بالعكس هيبقى فيه باسيف اصلا ريكروتمنت او باسيف سورسنج، ان الناس من نفسها هي عايزه تجوين الشركه دي، فكل تختار يعني بالظبط. فهتلاقي ان كمان هي الناس من نفسها بتقدم وبتدور وبيجي لك ريكومنديشنز على طول، سواء انت عندك فاكنت بوزيشن في الوقت الحالي او لا. وانت كمان لما بتبدا تعمل الاكتيفيتيز بتاعتك بتعرف توصل للناس بسهوله، او على الاقل بتبقوا عارفين بعض. تمام. حاجه كمان، انت بتريبريزنت الشركه بتاعتك، فسهل جدا لما بتنزل كارير فير، انا ام ريبريزنتنج اكس، خلاص فهجي لك على البوث على اكس، احنا حابين نشتغل معاكم وقول لي اكتر عنهم ويلا بينا نشتغل مع بعض. على النقيض تماما بقى في الايجنسي، اول حاجه ما عندناش مان باور بلان، انا لازم امضي مع كلاينت، then هو يطلب مني ريكوست معين، فبيزد على الريكوست بتاعه انا ببدا اشتغل على الريكروتمنت اكتيفيتي بتاعتي. ما تكون قريبه قوي من السيلز، الشغل seems like السيلز بروسيس، بس هنا في الريكروتمنت او في الهايرنج. فانا بالتالي ايه اللي بيحصل؟ اون ديماند. بالظبط، انا اون ديماند. فاول فرق ما بين الاثنين، انا في الكوربريت بيبقى عندي مان باور بلان، انا في الايجنسي ما عنديش من فتره ما مان باور بلان، بس مع الاكسبيرينس ومع الريكوستات الكتيره انت يو كان مانج من شهر اب تو كيو، انت عارفه برضو الهايرنج ريكويستس اللي عندك.
طيب لما احنا قلنا انا بشتغل على براند معين والبراند ده بيبقى معروف، انا ببريزنت اكتر من براند واكتر من شركه، والكونديشنز توتالي مختلفه حتى لو البوزيشنز قريبه من بعض. فبالتالي انت بتعملي اكسترا ايفورت عشان تفل البوزيشن اللي عندك. فلازم الحد يبقى فيري اكتيف وعنده كونكشنز كتيره، وفي نفس الوقت عنده المايند سيت اوف الويننج، او اللي انت ازاي تكلوز. لان في الاول في الاخر في الايجنسي احنا شغلنا بيرفورمانس بيزد. انا I will not زي السيلز بالظبط I will not get paid unless اللي انا بفيل بوزيشن عن طريق. انما في الان هاوس لو مثلا على سبيل المثال هايرنج مانجر قال لك لا خلاص فريز البوزيشن ده، او احنا عملنا ريتنشن للشخص اللي كنا هنعمله ريبليسمنت، فقشطه انا برضو باخد السالري بتاعي زي ما هو، على عكس الايجنسي راح علينا الكوميشن او الشغل بتاعنا. تالت حاجه لما بنزل مثلا كارير فير انا ريبريزنتنج الايجنسي، فانتوا بتشغلوا ايه او انتوا بتشغلوني او عندكم شغل. فاحنا حاليا مثلا عندنا كلاينت اكس واي وزي او كارنت بوزيشنز اللي مطلوبه. لو هو الكانديد ده جالك بعد شهرين ثلاثه هيلاقي ان البوزيشنز اختلفت. لا احنا حاليا بنهاير بقى لبوزيشنز تانية لشركات تانية. ما انت بوتنشلي انت تكون ريكروتر اليوم هتعين لشركه سكاتش، بكره نفس الكانديديت يجيك وتقول له لا انا بعين شركه خلاص فيل ده احنا نايكون ولا البي ام دبليو ولا حاجه مختلفه تماما. تمام. وحاجه كمان انا وانا بشتغل في ريكروتمنت في ايجنسي، دي بقى الميزه، الاكسبوجر عالي جدا. فانا على طول بقول الاكسبيرينس في الايجنسي اعلى من 3 ل 5 مرات في الكوربريت. يعني اون مانثلي بيزز لو انا ريكروتر بشتغل على 3 to 5 كلاينتس بس بالريكوستس بتاعتهم، فانا ام جيننج اكسبيرينس اكتر من انا بشتغل في الان هاوس او في الكوربريت. انا بشتغل على شركه واحده على اندستري معينه، انما هنا اخر السنه هجمع يعني literally 3x at least الاكسبيرينس مقارنه بريكروتر في الكوربريت. عايزه ارجع لحاجه اتفضل. ممكن نصيحه ولا هو سؤال مني اكتر. ازاي تتمكن من انك عشان قلت لي اللي يو مانج ديفرنت براندز لما تكون ريكروتر، فازاي تتمكن من انك تكون تتكلم باسم الايجنسي بتاعك جميل وباسم 1 2 3 4 5 كلاينتس في نفس الوقت؟ هغششك احنا بنعمل ايه من المطبخ. انت من شويه قلتي ده سيلز براكتس صح؟ ايوه. في الحته دي احنا ماركتنج براكتس اكتر، او انا بستخدمها عندي في الايجنسي. انا اول حاجه انا بستدي الشركه اللي انا بعمل لها هايرنج، بستدي الاندستري بتاعتها، then ببدا اعمل زي بيرسونا كده مين الكانديد الايديال ليها. فانا بذاكر الكومبيتيتورز، بذاكر الصناعه بتاعتك موقعك فين في الماركت، وبحط زي تصور كده. في ناس بتميت الماركت، في ناس بتليد، وفي ناس بتلاج. فعلى حسب البوزيشن بتاعك افريج، لو انت مثلا بتميت او الافريج في الماركت او بتليد، فبشوف الناس اللي شبهك. تمام. then ببدا اخش على الويب سايت اذاكر، اخلي الكلاينت كمان يديني بريف، عشان انا بدي للكانديد بريف ازف اللي انا ريكروتر بمثل نفس الشركه بتاعتك. فلازم نذاكر. فالريكروتر في الايجنسي لازم يبقى مطلع، فلازم على طول عنده اطلاع، عنده ماركت ريسيرش تكنيكس، وفي نفس الوقت يبقى ينفع يبريزنت اكتر من شركه. لان بعض الشركات الوي بتاعتها فيري فورمال، فانا لازم كمان لما هكلم مع كانديد انا عارف ان الراجل ده حتى لو احنا على التليفون او هنتقابل مع بعض احنا الاثنين لازم نتكلم هنا فورمال واي. بعض الشركات عندي ماركتنج ايجنسيز وناس كرييتيف، يعني انا لسه من يوم كنت قاعد في ماركتنج ايجنسي بقول لهم السي او انا اعرفه، فداخل لي بقى بسويت بانس وبتاع الكلام ده كله، بس جديد عليا المحاسب خارج عليا بشورت المحاسب يعني المحاسب تمام. فهنا الواي اللي انا ببريزنت بيها كمان مثلا الماركتنج ايجنسي دي لازم تبقى حاجه فريندلي، مش تبقى حاجه فورمال وطف. في ناس تانية بين البنين اللي هي سمارت كاجوال او سيمي فورمال. فانت لازم مش بس تذاكر الشركه، كمان الكالتشر بتاع الشركه عشان يو هاف اللي انت تادبت. فاعتبريني كده ايه يعني، شويه هتقابليني هتحس ان انا حد فورمال نتكلم مع اكزيكتيفز، شويه تحس ان انا من جين زي واللي انا قاعد معاكم بنتكلم عن المنتال هيلث بتاعتنا، ويا ترى مش عايزين نرجع الاوفيس تاني وحاجات كده كتير. فهي مطلوب منك اطلاع، تبقى على طول ابديتد. لو انت استجد اللي اتعلمنا في كتب الاتش ار لازم ابوست جوب ديسكريبشن وبس والكلام ده كله، الكلام ده خلاص ما بقاش موجود. بالعكس احنا درسنا كوبي رايتنج عندنا في الايجنسي عشان حتى الكابشن بتاع الجوب بوستنج يبقى متماشي مع الناس اللي بتقرا او بتكمل بوست او بتوقف ما بتعملش سكرولنج بس. فده النصيحه ليك يعني. بحب قوي الانالوجيز دول بتاع الريكروتمنت
يقرب للسيلز بس يقرب برضو للماركتنج. فممكن نتكلم اكتر في ده، اللي ايه السكيلز اللي محتاج از ريكروتر يكونوا عندك؟ تمام. اول حاجه ريسيرشنج سكيلز، وهي دي اللي قريبه من الماركتنج. انت لازم تعمل ريسيرش، لان انت اخر حاجه تبص لها هي الوظيفه اللي انت بتعمل لها هايرنج. انت لازم تبقى فاهم الاندستري جدا، وفاهم الشركه وموقع الشركه دي امونج الاندستري، يمكن امونج ذا جلوب. بس لو احنا بنتكلم عن حاجه مالتي موقع ناشونال، يعني ايه لو كانوا هما ليد في بالظبط. في الاندستري بتاعتهم، ازاي البوزيشن بتاعتهم بالظبط. مع الكومبيتيتورز؟ صح. تاني حاجه دونت ستيك للجوب ديسكريبشن والتايتل از اف ان هي حاجه اوبسوليت. يعني لو شركه بتطلب مني كلمه سيلز، السيلز في البنوك غير السيلز في العقارات غير السيلز في الاف ام بي، فاخر حاجه بقول لهم نركز اخر حاجه على على التايتل. يمكن انا عامل لهم مقوله كده بقول لهم حماده سميناه ميدو، التايتل ده احنا هنسميه كده كده براحتنا، انما افهم الراجل ده مطلوب منه ايه والبيرسونا بتاعته عامله ازاي. كلمه بيرسونا هنا واخدينها من الماركتنج، ان انا زي ما بحدد كده شكل العميل للبرودكت بتاعي، شكل الموظف اللي انا عايز اعمل له هايرنج. انا نفسي بخش على لينكد ان بتفرج على الموظفين للشركه اللي انا بعمل لها هايرنج، بيجي لي امبريشن. فالامبريشن اللي جالي ده مع الريكوست بقى اللي هو التايتل والجوب ديسكريبشن والكلام ده كله، بحط تصور للشخص اللي انا بدور عليه. على عكس بعض الناس، انا جالي الايميل في الجوب ديسكريبشن، ابدا كوبي وبيست الجوب ديسكريبشن دي على لينكد ان وعلى السوشيال ميديا تشانلز، وفي الاخر بيجي لي ناس irrelevant. you didn't do your homework. ما هو لو ريكروتمنت كوبي وبيست وادز، احنا عندنا بوزيشنز كتيره بتتقفل من غير اصلا جوب بوستنج. تمام. فلازم يبقى عندك ريسيرش سكيلز، لازم يبقى حد الليرنينج كيرف عندك على طول عالي واللي انت مطلع. واهم سكيل في الريكروتر انه حد تارجت اورينتد. احنا شغلنا بياخد فتره طويله ومش بينتهي غير لما الموظف بيبقى قاعد على مكتبه. فده معناه ايه؟ ده معناه ان كل الاكتيفيتيز السابقه مش هقول ملهاش لازمه، بس تقديرها لما بيحصل فيلنج للبوزيشن للرايت كانديديت. فبالتالي لازم يبقى عندك المايند سيت اوف الاتشيفمنت. انت لازم تبقى تارجت اورينتد. انا مطلوب مني بوزيشن، لازم افل البوزيشن ده بالمواصفات المطلوبه. عملنا كده كده انا اشتغلت. ودي الموست ريكوايرد سكيلز اللي موجوده. على عكس كلام الكتب بقى، كلام الكتب لازم يبقى حد ستراكشر وي يعني الكلام اللي درسناه في الاتش ار حاجه، بس اللي احنا بنعمله حاجه تانية. ممكن اختلف معاك شويه في الحكايه دي، عشان تقول فيه هو it's very structured. ايوه فعلا very structured مش بالكتابه، مش يعني يلزم نكتب مش عارفه ايه، بس عندك بروسيس مفهوم وواضح. طبعا. وانت معناتها متمكن من البروسيس بتاعك لحد انك صح. بس هاو تو ابلاي البروسيس دي بالضبط. اي مع البيزنس اندرستاندينج اكتر. مش بس اللي انا افولو البروسيس من غير ابقى فاهم انا بعمل كده ليه. بس لما كده احنا مش مختلفين، احنا متفقين. عايز اعرف نرجع لكلمه اللي قلتها على الريكروترز والبروسيس. جميل. ازاي تشتغل مع لما تقول انت ريكروتر مع ريكروتمنت ايجنسي، امتى يبتدي الشغل بتاعك وامتى تدي الشعله للشركه؟ تمام. انا صاحبه شركه، انا عندي بنك حلو، واجي لك في هايرد اتش ار واقول لك اوكي محتاجه توظف لي سيلز مانجر مثلا. جميل. طيب انا باخد على عاتقي البروسيس كامله حتى لو انت هتكملي بعديه. بمعنى ايه؟ وانس اللي انا جالي ريكوست، زي ما قلنا احنا بنبدا من مرحله الماركت ريسيرش، بستدي البوزيشن والشركه وبعمل تصور للشخص اللي احنا بندور عليه. then بعمل عمليه السورسنج، وذر ان هي هعمل جوب بوستنج والناس تقدم عليا، او انا بدور عليهم وانا اللي بروح لهم لحد عندهم، سواء اونلاين على لينكد ان او ايا كان التول. السورسنج هي العمليه اللي تستقطب بها السيفيات، اللي تجمع بها سيفيات. صح جدا. تاني حاجه بميك شور ان الناس دي انترستد ان هي تموف، لان هتفاير باك عليك وقت الجوب اوفر، ياخد الجوب اوفر وفي نفس الوقت يقول لك الشركه عملت لي ريتنشن. فانا عندي قناعه ان، وبقولها لكل حد انا بكلمه او بقعد معاه، زي ما كل شركه ليها متطلباتها، احنا كمان كل واحد فينا عنده متطلبات في مكان العمل. فبسمع منه الاول، بعمل زي بري ماتش ميكنج. لو حصل ان في بوتنشال ان هو الكلاينت بتاعي هو اللي الكانديد بيدور عليه، بكمل البروسيس. then احنا بنعمل اتش ار انترفيو، حتى لو عندك اتش ار انلس اللي انت قلت لي انا عايز اسبيد البروسيس. بعد كده انا بكوردينيت مع الاتش ار اللي هو حضرتك، حابه اللي انت كمان تقابليه، ولا نموف على النكست ستيب اللي هو يقابل هايرنج مانجر.
دورنا ساعات ان انا كوردينيت معاكم، وساعات ان الاتش ار اللي هناك بيتيك البروسيس من كده. بس انا ما بقفش لحد هنا. انا ساعات ببعت لناس اساينمنتس لو هي مطلوبه، او بفولو معاهم على الديدلاينز لما بيتباع جوب اوفر. ساعات بفكر مع الشركه وبنيجوشيت مع الكانديد عمليه الجوب اوفرنج. لو مطلوب منه اوراق بزق معاه ان الاوراق تكمل، لان انا المفروض مصلحتي ان هو ينزل على المكتب. تتابع معاه لحد الاخر بالظبط، لحد ما يتهير. هاوفر ان البروسيس بتقف عند الاتش ار في الشركه، بس انا بفضل اتابع معاه، كوردينيت معاه. والصح كمان انا اكمل معاه فتره البروبيشن بيريود مع الاثنين. الشخص اللي انا رشحته لك عمل اللي عليه ولا لا، وفي نفس الوقت بكلم الشخص المكان اللي انا رشحتك ليه في اللي انت كنت بتدور عليه ولا لا. فانا بتيك المرحله كلها ازف اللي انا حد معاك في الشركه، مش بس مجرد سيرفيس بروفايدر. في برضو في شركات بتاع توظيف مع ريكروتمنت ايجنسي اللي في الكونتاكت بتاعتهم اللي they get paid only after the probation period. يعني تمام. اللي يخلوا هو اكتر يمكن في الخليج عشان يجيبوا الناس، يسفروا الناس للكومبانيز. بس حسب رايك دي حاجه كويسه من فكره الايجنسي طبعا؟ تمام. طيب انا بدي مثال، لو حد بيطلب مني كده انا مش بعملها. تمام. ليه؟ اولا البروسيس العاديه اللي هي قبل ما يتهير اولموست بتاخد شهر ونص، شهرين. المفترض ان الفيز بتاعت السيرفيس لما يجيت هايرد، فبالتالي وانس ان الشخص جيت هايرد خلاص ساعتها ريليز الفيز بتاعت السيرفيس دي. في جارانتي للسيرفيس. بالظبط، جارانتي. فانا بقول لحد لو انت بتشتري لابتوب وعليه ضمان سنه، هل انت هتاخد اللابتوب وبعد سنه هتيجي تدفع لي ثمنه؟ فساعتها هنا بيبدا يستوعب دي. فبيقول لي لا. فبقول له انا ملزم ان في خلال فتره الجارانتي لو حصل حاجه بيحصل الريبليسمنت. معظم الكلاينتس بتاعتنا بيتفهموا حاجه زي كده. اخر الكومبرومايزيشن قوي لو ممكن ندفع 50% من الفيس دلوقتي و50% بعد البروبيشن. بس دي مش يعني، لو انا في الايرلي ستيج لما كنا بنفتح من 10 سنين كنت اتقبلها عشان عايز يبقى عندي بورتفوليو وكلاينت ليست والكلام ده كله. في الفيز اللي انا فيها دلوقتي اولموست مش بتقبلها. انا اعملها مع عميل واحد مثلا على مدار السنتين اللي فاتوا. تمام. عشان عندك ثقه في ما تعرف دلوقتي الدليفري بتاعك اللي بيشوف احنا بنعمل مع ايه. يعني احنا بنمشي مع سايد باي سايد. يعني احنا مش بس بنبعت له ناس وانت كامل البروسيس، هو بيحس ان هو فعلا بياخد هاسل فري سيرفيس. انا شايفه ان عندك سكيلز مش ريكروتمنت بس، عندك سكيلز تعمل مبيعات. قولي. يعني بحكم شغلي معناتها عندك كاستمر سيرفيس وفاهم الكاستمر برضو سؤال على كنت تتكلم على الريسيرش اللي تعملها. ففي سؤال معناتها اللي يطرح هو ازاي ممكن تعمل السورسينج لما تتكلم معناتها لو الشركه كبيره ومعروفه حاجه سهله. صح. تمشي لاي حد تقول له هي محمد عندي وظيفه في شركه ABC اللي هي معروفه، هيعرفها. صح. تعمل ازاي لما تكون شركه صغيره، اما صغيره والا حاجه ماهيش كونسيومر ريليتد، ما تكون حاجه فيري بي تو بي وما حدش سمع بيها. طيب في عندنا كده مقوله بالمصري بتقول كل حاجه وليها زبونها. بمعنى الشركه الكبيره ليها طبيعه الشخص اللي هيشتغل معاها، كذلك الشركه الصغيره ليها طبيعه الشخص اللي هيشتغل معاها والمفروض يكبرها. تمام. الفكره كلها لو انا مقتنع بالكلاينت بتاعي انا بتكلم على لسانه. يعني لو انا شايف فيجن معينه او انا عارف يعني انا عندي ايجنسي دلوقتي كلاينت عندي وفي نفس الوقت يعني somehow competitor، بس الاونر بتاع حد من البروفيشنالز في الاندستري بتاعتنا، انا بكلم ازيف اللي انا البارتنر بتاعه. الفكره بس كلها ان الكانديد ده عايز يضمن اتليست حاجه اسمها stability، او ان انا لو هموف على الشركه دي وذر هي صغيره او لسه ستارت اب، انا مش عايز اللي انا بعد شهر 2-3 الشركه تقول ام اوت وبنقفل. فهو ده دوري، انا بتاكد له او بتاكد اكتر ان في بوتنشال عند الامبلوير، دين بدور له على الايديال كانديديت. ده اللي احنا بنشتغل عليه. يجي بقى مرحله التطمين، مرحله البنفيتس اللي بتبقى قليله في البدايه طبعا، بس في الاول وفي الاخر حاجه بتشيل حاجه. يعني على سبيل المثال هو يبقى من التيم اللي بنى المكان ده، فبالتالي فرص ترقيته هتبقى اسرع، شغله هيبقى مسمع اكتر. كذلك هو لو في بعض الستارت ابس دلوقتي بتتجه ان هي تدي زي شيرز للناس الفاوندنج تيم معاها، فلو في حاجه زي كده موجوده يبقى من ضمن الاتراكشن بالنسبه للناس. وزي ما قلت لك لازم اتاكد من الجوب بريفرنس بتاع الكانديديت. لو هما الاثنين بيدوروا على حاجه زي كده اوكي.
في شخص بطبيعته بيحب الاستابيليتي وده اكتر انتو كوربريت، وعادي في شخص انا ريسك تيكر وما عنديش مشكله وتعالى نجرب مع بعض. كنا نتكلم على شخصية الكانديديت، خلينا نتكلم على شخصية الريكروتر، عشان تمام. في الأول قلت اللي فيه ريكروترز ولا شخص عايز يدخل في التوظيف. جميل. تقول أنت بيرسوناليتي بتاعه ايجنسي وأنت بيرسوناليتي بتاع كوربريت. صح. إيه الفرق؟ طيب ولا إزاي أختار لو أنا عايزة أعمل كارير بتاعي في التوظيف، أختار إزاي ايجنسي وإلا؟ طيب احنا استخدمنا كلمه اسمها structured بس على البروسيس اوف ريكروتمنت. كذلك في شخص بطبعه هو حياته كلها قايمه على structure معين، وفي شخص هو عادي ان هو يتعلم اكتر من حاجه ويشمر ويجرب اكتر من حاجه. الحد اللي هو بيحب الدنيا تبقى very structured ده اكتر ينفع للكوربريت، لان الكوربريت مش سايب حاجه، كل بروسيس وليها المانيوال بتاعها. تمام. انما في الايجنسي فعلا انا ممكن يبقوا تو كومبيتيتورز بعمل لهم هايرنج، وده بيدور على حاجه وده بيدور على حاجه تانية، والاثنين نفس التايتل. فانت لازم نفس الاندستري ساعات حاسس الكالتشر تكون ديفرنت، بالظبط. فالتوظيف يكون ديفرنت. بالظبط. فانت في الطرف الثاني لازم تبقى حد عندك ادابتابيليتي عاليه. لو انت مش ادابتابل، انت بتحب الحاجه تيجي ما يبقاش في تغيير كتير فيها، مش هتفيد في الايجنسي، بس هتفيد في الكوربريت. انما لو انت حد انا ممكن البوزيشن ده اجيب لك اكتر من بيرسونا واكتر من شخص وكمان كذا كاتيجوري واعرض على الشركات، دي حاجات احنا بنعملها، فدي بالنسبه لي انت اكتر حد فيتنج لعمليه الايجنسي. فالادابتابيليتي هي الفيصل. وازاي تعرفوا الادابتابيليتي بتاعه؟ طيب مش هكلمك ان هو على الاسئله والكلام ده كله، بس عموما لو انت اتكلمت مع حد في مراحل حياته سواء مراحل التعليميه او لو هو كان عنده خبرات بيجي لك انطباع. في ناس في الجامعه، يعني انا قابلت ناس انا الجامعه بخلصها اخري بدرس جنبها سنجل كورس عشان ما اعطلش نفسي لان ده وقت الجامعه، وفي ناس بقابلهم مثلا بعمل اكتر من اكتيفيتي وجوين هنا وجوين هنا واتعلم هنا، فده اول انطباع. كذلك الاماكن اللي انت عديت بيها انا مؤمن ان كل واحد فينا انفلونسد باول مكان اشتغل فيه، حتى لو سابه. عارفه اللي هو قصه الحب الاول، انت انفلونسد بيه جدا جدا جدا. فلو انت ابتديت في كوربريت هتلاقي انت ستيل انفلونسد بالكوربريت، ولما بتروح ستارت ابس او حاجه صغيره تبقى حاسس ان هو فوضى. بالظبط، فوضى وعشوائيه. لو انت ابتديت من ستارت اب هتحس ان الكوربريت خانقه عليك قوي. فبعد مرحله الدراسه، المرحله اللي انت عديت بيها لو عندك خبره او لا، ثانيا بساله على الجولز بتاعته. لو حد فيري ستريكت للجول بتاعه ده ينفع اكتر للكوربريت. لو حد انا ما عنديش مشكله ان عندي بلان A وبي وسي ودي، تمام، ده ينفع للايجنسي، لان هو حد زي هنرجع تاني لكلمه الادابتابيليتي، هو في الاول في الاخر عايز وصل بقى عن طريق A B C، بس انا عايز اوصل، انما التاني هي دي وبس. فدي من ضمن الحاجات اللي بتبان. فهي البيرسونال تريت لو انت حد ستيكد قوي للي انت عايز تعمله، او لو انت حد ادابتبل. فانت شخصيا احمد ازاي مريت انا فيري ادابتبل. انا من البدايه انا فيري ادابتبل. انت بديت في البنك يعني ذاتس موست ستراكشرد. عشان كده ما كملتش. مش عايزين بقى مش عايزين نطلع بره البودكاست. يعني انت لو عرفت القصه انا كنت مشاغب اللي هو I don't follow the rules، فاللي هو ما ينفعش يعني انا ماي بيرسونال تريت اللي انا بحب اعمل اكتر من حاجه. مش هقول لك اللي انا مالتي تاسكر، بس انا ليترلي بحب اعمل اكتر من حاجه في نفس الوقت. يعني مش عايز اقول لك اكتر، ما بحبش اقعد على مكتب واحد يعني. فهي بيرسونال تريت في الاول. عايز نغير الاماكن ممكن نغير. فانا ممكن تلاقيني قاعد في اكتر من مكان، في اكتر من روم، بعمل اكتر من تاسك. فانا حد بحب اعمل حاجات كتيره. وانا كمان حتى بحب اتعامل مع الكلاينتس جدا، بحب اعرف عن الاندستري دي والاندستري دي والاندستري دي. بقيت مؤخرا اقعد مع كلاينت ممكن اديله نصايح في البيزنس بتاعه وانا اصلا بره الاندستري من اللي احنا عدينا بيه. فهي البيرسونال تريت طبعا بتحكم جدا جدا جدا. طيب انت اتكلمت على ستارت اب. ايوه. فتعال نتكلم على ايه الفرق بين انك تعين للستارت اب والا تعين للكوربوريت. جميل. من الاتش ار ومن ريكروتر بوينت اوف فيو. حلو. طيب اول حاجه زي ما قلنا الكوربوريت مش سايب حاجه، كل حاجه ليها بروسيس، كل حاجه ليها اكتيفيتيز واضحه. فبالتالي الهايرنج فور كوربوريت بيستدعي ان في حد بيدور اكتر على الاستابيليتي، مش عايز يتيك ريسك. الريسك على التوب مانجمنت مش عليا انا، الريسك عليا اللي انا ادو ماي جوب بروبابلي. في الستارت اب we don't know that we don't know. نحن لا نعلم ما لا نعلمه. احنا بنشتغل في حاجه اسمها uncertainty. احنا مش عارفين اصلا هنكمل ولا لا. الانفستور اللي عاملين حسابنا هنريز معاه على اول السنه هيكمل معانا ولا لا. فبالتالي
الستارت اب عايزه ناس ريسك تيكرز، مش عايز يستيك لبيرسونال جول. حاجه كمان يبقى هو فيري سكيلد، ودي اصعب حاجه في هايرنج الستارت اب. مش هتكلم بقى هو صغير ولا كبير، الستارت اب لازم تهاير حد فيري سكيلد، لان هو اللي هينقلك على طول. الكوربريت عارفه لو انت عندك سكيل اقل من اللي جنبك هتنخرطي في السيستم وهتاكواير السكيل، شئت يا ما ابيتي. وفي ستراكشر برضو، شئت يا ما ابيتي في بيرفورمانس والبيل كيرف والكلام اللي احنا درسناه. فانت شئت يا ما ابيتي في الكوربريت هتستك للبرفورمانس المطلوب. انما الستارت اب احنا كلنا بنجرب في بعض، احنا التيم بيجرب في الفاوندرز والفاوندرز بيجربوا في التيم، تمام. فلازم تهيري حد سواء صغير او كبير يبقى فيري سكيلد. ليه؟ عشان هو ده اللي هينقلك. ونقلة الستارت اب ما بيبقاش ليها البلان اللي احنا حاطين دماغنا عليها، بالعكس 80% من البيزنس بلانز الاول سنه بتفشل وبتتغير في الستارت ابس، لان انا في البدايه ما بيبقاش عندي اصلا اكشوال فيجرز ابني عليها. على عكس الكوربريت انا عندي اناليسز لسنين فاتت وعندي بروجيكشنز لسنين جايه حتى لو حصل ايه. انما هنا يعني مثلا الستارت ابس قبل الكورونا لو كانوا عارفين ان من فبراير 2020 هيحصل بانديميك وهنقفل وناس كتيره قفلت وناس طلعت في التك اكتر، ما كانتش وسط اي بلان. طب الكوربريت قفلت، الاجابه لا، تمام. فهو ده الفرق ما بينهم. هي زي سفينه في مهب الريح، في مهب الريح وملهاش دايركشن. هي دي المشكله، ملهاش دايركشن، مش عارفين الجزيره فين بالظبط. يعني هي دي الفكره كلها. انما دلوقتي الناس رايحه اكتر انتو ستارت ابس مع الاجيال الجديده. ليه؟ انا عايز ما بقاش مخنوق اكتر، مش عايز ابقى متكتف، عايز اطلع كل البوتنشلز اللي عندي. الناس بتحب تجرب اكتر من حاجه في الستارت اب بتديك دي، على عكس الشركات. يعني مثلا وانت بتمضي جوب اوفر معايا الشركه هيقول لك عشان تعمل انترنال ترانسفير اتليست تقعد سنتين مثلا. بالنسبه لجين زي هيكون جرب 4 شركات بالضبط، يعني اون افريج 6 شهور هنا 6 شهور هنا 6 شهور هنا 6 شهور هنا. فمش هيقدر يكمل في حاجه زي كده unless ان هو البيرسونال بتاعته زي ما اتكلمنا شويه هو حد ستراكشر دون عايز ابقى مكمل. بس الدنيا رايحه اكتر انتو ستارت ابس. حتى ابتدت الكيانات الكبيره بقى عندها صندوق للفند عشان تطلع ستارت ابس وذين الاندستريز بتاعتها. يعني مش عارف مثلا منشن اسامي شركات ولا لا، بس مثلا في تايكون في الريال استيت ابتدى يعمل مسابقات خاصه بالبروبتك ستارت ابس. ليه؟ لان انا خلاص انا وصلت، انا هعرف ابقى ديفلوبر، بس اللي انا اعمل بروبتك كمباني او ستارت اب تفيدني بقى في اللي انا بريدكت الكاستمرز بتوعي وهيشتروا ازاي وشكل الفيلاز او شكل الحاجات اللي عايزين يشتروها في المستقبل عامله ازاي. ما الدنيا بلوري عندي، انا اقدر اسستين بيزنس انما ما اقدرش اعمل حاجه مش موجوده بس في دماغ ناس تانية لسه بتطلع. هتلاقي الشركات الكبيره نفس الكلام. في برضه حاجات تانية اللي كانوا موجودين لما من 20 سنه لما ابتديت اشتغل في فرنسا باي ذا واي، اللي في مثلا الشركات يشوفوا مين الهاي بوتنشال في النيو جوينرز صغيرين قوي مثلا 20 25 نيو جرادز، يعملوا لهم بروجرام اللي في ال3 سنين الاولانيين مع الشركه كل 6 اشهر ولا سنه ماكسيموم يغيروا بالضبط، يغيروا ديبارتمنت. صح، كل 6 اشهر محتاج تغير اتليست البروجكت اللي انت شغال عليه، وكل سنه ماكسيموم تغير ديبارتمنت عشان الحاجه دي، عشان دي حاجه اللي تفيد الامبلوي عشان يكون موتيفيتد اكتر، انه عنده اكسبوجر اكتر للاندستري، يفهم اكتر الشركه كلها شغاله ازاي، وفي نفس الوقت اللي تساعد الكومباني عشان تبني البوتنشال بتاع الامبلويز، تبني ريتنشن برضو عشان يكونوا مبسوطين وعندهم تريننج وعندهم حاجات وتنقص من التيرن اوفر. مش عايز اقول، انا عايز اقول لك كلمه لسه كنت بكلم اللي هو الايجنسي اللي انا قلت لك طلع لي بشورت ده، كنت بكلم مع الفاوندر بتاعها من يومين، فقال لي انا اكتشفت اللي احنا كبزنس عاملين زي فريق الكوره، مع الفريق بتاعك لازم على طول يبقى عندك فريق ناشئين. يعني هي بصي يعني دي محدش هيعلمها لك في كتب، فعلا لازم يبقى عندك فريق ناشئين، لان الناس اللي معاك يا اما انت لازم تكبرهم الديفلوبمنت عندهم بقى، يا اما يترقى يا اما يموف على ديبارتمنتس ثانيه او هيسيبك. فبالتالي لازم على طول اطلع اجيال. فدي موجوده في الكوربريت وموجوده حتى في الشركات الصغيره. بس باك تو اللي هو الفرق بين الهايرنج فور كوربريت والهايرنج فور ستارت ابس، الكوربريت ميزتها الاستابيليتي والبنفيتس بتاعتها حلوه جدا جدا جدا. الستارت ابس الوعود بتاعتها حلوه يعني لو احنا حققنا فعلا اللي انت ممكن تبقى واخد شير في شركه، مثلا الناس اللي ابتدت مع حالا واللي ابتدت مع كريم
الشيرز بتاعتهم عليت، طبعاً. اللي ابتدوا مع فوري، فاهمه؟ بس مش كل الشركات كده، بس هي دي الميزه في الستارت ابس. بس على الاقل الميزه برضو اللي يتعلموا اكتر. فرصه تعلم كبيره ما فيش الفرق حسب رايي هو زي ما قلت انت الاستابيليتي والستراكشر. لو انت عايز ستراكشر والبينيفيتس روح الكوربريت بالظبط. لو انت ما يهمكش التايتل بتاعك ايه، الجوب ديسكريبشن بتاعك ايه، اللي عايز انك زي شخصيتك انت عايز 5 كراسي في نفس الوقت، بالزبط. 5 بروجكتس، عايز تعمل شويه سيلز وماركتنج وبعد تتعلم مش عارفه ايه وشويه برودكت ستارت اب، روح للستارت اب. بالظبط جدا. سبيشالي كمان كل الاجيال اللي طالعه دلوقتي يا ريم، كل هو في الجامعه عايز يفتح ستارت اب، فعلى الاقل بننصحه طب فرمل واشتغل في ستارت اب، بعد كده ابتدي يشوف قرر اللي انت هتفتح ولا لا. هو معناتها حتى من الفكره عندي معناتها احسن ان اشتغل مش حدا في ستارت اب لسه جديده، اشتغل في ستارت اب استابليش شويه، عشان معناتها اللي على الاقل من خبرتي انا اللي لما تشتغل في الكوربريت ولا في شركه ستراكشرد تفهم ستراكشر، تفهم ايه ازاي، عشان كل ديبارتمنت عنده الفانكشنز بتاعه وكل حاجه اوكي تو ماتش ستراكشر بس على الاقل تفهم صح زي ما تقرا في الكتب بس تشوفها في الحياه. جميل. وبعدين تروح تعمل ستارت اب ممكن تشيل الحاجات اللي مش عايزهم انت كمان هتبقى اضافه ليهم. بالضبط. انت اتعلمت من كوربريت وستيل انت عندك الانرجي، فانت هتبقى اضافه ليهم. بالضبط. فده افضل كانديديت لحته الستارت ابس. طب انت ريكروتر اجين، ازاي تختار، ازاي في مش عارفه في السورسينج ولا في الانترفيوز الواحد تعرف الشخص ده good for startup ولا good for the corporate؟ back to personal trait والimpression اللي باخده عنه، تمام؟ ايا كان بقى الليفل اوف education بتاعه او الاكسبيرينس اللي مر بيها، هي فعلا حته البيرسونال تير بتفرق جدا. لسه كان عندنا هايرنج للستارت اب في لوجيستكس، طالب مننا حد تشوف اوبريشن اوفيسر، قعدت مع حد تقيل جدا، اكس واحده من اكبر شركات الملاحه في العالم. هاويفر هم ما اتفقوش على حته الكالتشر، قال انا كاوبريشن مديله 10 من 10، بس هي الحته الثانيه ف حته ان الشخص نفسه من جواه بينفع لحاجه وما ينفعش لحاجه، واحنا مختلفين. يعني انا مؤمن ان احنا مش قوالب، حضرتك هتفيت لحاجه وانا هفيت لحاجه، بس كل خلق لما ميسر لها. فبالتالي ما تطلعش بره، لو انت سمك ما تطلعش بره البحر بتاعك، يعني خليك دور على محيط تاني، بس يعني ما تغيرش وتقول انا هسابق السلحفه بره في الصحراء، دي مش هتنفع. ممكن نزيدوا اللي حسب برضو فترات الحياه النيدز بتاعتنا يتغير برضو. صح. انا لما كنت 20 سنه تقول لي اشتغلي في ستارت اب، اقول لك لا ليه، لا عايزه ستراكشر، عايزه ستابيليتي، عايزه كارير بلان، عايزه كارير جروث وفهم. دلوقتي بعد كام سنه قلت لا بس تو بورينج، محتاجه تشينج، اي وونت، محتاجه هال5 كراسي في نفس الوقت. زي ما انت كده عرفتي شخصيتي وحته ال5 كراسي. currently you can structure الستارت اب بتاعتك. يعني انا لو طلبت ريم ستارت اب لسه هتبدا، ريم مش هتشتغل معايا، ممكن تشتغل ككونسلتنت، بس انا مش هاجي معاك كفول تايمر. انما انا هعمل فاونديشن لستارت اب خاصه بيا كريم، وهبدا الاكسبيرينسز اللي انا عديت بيها احطها انتو الستارت اب دي، فستيل انت ضمنيا هتحوليها ستراكشرد حتى لو هي اسمها ستارت اب. توتالي صح. دي من نقاط القوه بتاعي فور شور. اللي حتى لما نتكلم مع انفسترز ولا ادفايزر يقول لي واو مع ايرلي ستيج ستارت اب وعندكم ده كله، برافو. بس كده. في حاجه انترستينج برضو اللي لما انت ريكروتر ايجنسي ولا فريلانس، ازاي تتعامل مع الاتش ار ديبارتمنت في كوربريت؟ عشان الاتش ار ديبارتمنت واحده من الفانكشنز بتاعه هو الريكروتمنت. حلو. فهم زي ما قلت لي انت قبل ما نصور، قلت لي اللي الكومباني في نفس الوقت كلاينت وكومبيتيتور. صح. سيمبلي هقولها لك برضو بالعربي كده بالعاميه، ان انت تنجزه. لو الاتش ار في الشركه شاف ان هو هيعتمد عليك واللي انت هتنجزه، هيبدا يسلم لك ويشتغل معاك. لو شاف اللي انت هتاخره وتعطله، مش هيضيع وقته معاك، هو هيشتغل بنفسه وهيلجأ ل10 كومبيتيتورز ليك. فالكلمه هنا في الانجاز اللي هي ايكوال اتشيفمنت. ففعلا لو انت هتنجزه هو هيبقى شغال معاك، لان كل كلاينت از ان رش. يعني اي كلاينت هيجي لك عرفي كده انا مستعجل، انا لسه اللي احنا جينا في مرحله البيمنت انا مش مستعجل. الفاينانس بياخد وقته.
فانت مين اللي تتكلم مع مين في الشركه؟ تتكلم مع الاونر، مع الاوبريشنز مانجر، على حسب الحجم بتاع الشركه. لو هي كوربريت بيبقى من ريكروتمنت مانجر او اتش ار مانجر. لو هي اس ام اي او ستارت اب موست بروبابلي بيبقى مع الاونر على طول او السي او. فعلى حسب يعني الهيراركي انت عارفه ان هي بتختلف من مكان لمكان. بس شركه صغيره هو الاونر عين لي انت وشوف لي الناس ودي دماغي. شركه كبيره على حسب التايتل اللي معني بدي، وبنعدي على بروسيس. ده لو شركه كبيره لازم اعدي على البروكيورمنت او اعدي على الفاينانس عشان يكودنا، واخش الاول كفندر، وبعد كده نبدا نمضي الاجريمنت، بعد كده بقى يدينا ريكوست. هو استبقت سؤالي هو مع مين تتكلم على الكونتراكت، على الفلوس؟ خليني اقول لك بتكلم على الاتش ار. هوفر بيجيب الابروفل من الفاينانس. تمام. الاتش ار مش معروفين اللي يتكلموا فلوس ولا بادجت ولا لا، هو بيريفير البروبوزل عشان يجيب عليه ابروفل. جاب عليه ابروفل يبقى بنكمل البروسيس، ما جابش بنخش بقى وذر ان هو هيدخل طرف ثالث زي البروكيورمنت او الفاينانس ولا لا. فالبيتش سيلز بتاعك تعملوا ادابتد، عندك بيتش سيلز للفريق الاتش ار وبيتش سيلز تاني للبروكيورمنت وواحد ثالث للسي او ولا كل ديسيشن ميكر ليه الطريقه بتاعته. هنرجع بقى للاول على السكيلز بتاع السيلز في الاخر. حلو. اللي عندي ولا عموما اللي عندك انت؟ انا اي بليف ان السيلز لازم يبقى عندك فاليو في مقابل بنفيت معينه. فلو انت هتبيعي حاجه، انا شخص عندي نيد لحاجه معينه، النيد دي لو انت هتوفرها لي خلاص فهتبيعي وبراحتك ايا كان الثمن. انما النيد دي مش هقدر اعمل لها فيلنج حتى لو انت مين. لا، انا ممكن اروح لشركه اصغر منك هم اللي هينجزوني عنك. تمام. ففي الاول في الاخر النيدز فيرسز البنفيتس اللي انت بتقدمها للناس تحت الامبريلا بتاعت الفاليو، لو انت عرفت توصل لها هتبيع بسهوله جدا. ان اديشن طبعا كل ما بيبقى عندك خبرات، كل ما بيبقى عندك بورتفوليو، كل ما بيبقى عندك ريفرنس الناس ترجع له، ده بيثقلك وبيدعم اكتر. يعني بيجي لي شركات مثلا في اندستري معينه، انا اشتغلت مع البيك في الماركت بتاعها، فبقول له انا اشتغلت مع شركه اكس وحتى تقدر ترجع لفلان هناك، فهو ضمنيا بيطمن. ليه؟ لان دي الشركه بالنسبه لهم الرول موديل اصلا في الاندستري بتاعتنا. بس في الاول في الاخر برضو اي حد بيشتري منك عشان تقفلي له الاحتياج بتاعه. لو انا صاحبه شركه وعندي محتاجه اعين، ازاي اختار لو من الاحسن ان يكون عندي ريكروتر انترنالي والا ايجنسي والا حد فريلانس؟ انا باديوكيت الكاستمرز بتوعي امتى يبقى محتاج ايجنسي وامتى يبقى محتاج ان هاوس. لو عندك اون جوينج هايرنج طبعا يبقى عندك ان هاوس ريكروتر. يعني ايه اون جوينج هاير؟ على طول. انا كل شهر عندي تعيينات، كل شهر عندي تعيينات، كل شهر عندي تعيينات. الايجنسي هتبقى مكلفه. انما لو فين وفين بهاير، لا يبقى بالتالي الايجنسي، لان انت you never pay unless you hire. فانت كمان يعني بتستخدم ريسورسز بتاع كيان تاني لحد ما تاخد البنفيت اللي انت بتدور عليه. ففي حاله ان هو في هايرنج كتير وعلى طول، الان هاوس هو اللي افضل لك. انما في حاله كل فتره او انا عايز اعمل هيد هانتنج لناس معينه وما ينفعش اطلع في الصوره، هتروح للايجنسي. تمام. بس ده سيمبلي كده ان ناتشل امتى هروح لايجنسي او امتى هاير حد ان هاوس. ودلوقتي حسب في السوق المصري على الاقل فيها كتير فريلانسنج ريكروترز. انا عملت احصائيه مره على الاتش ار بروفيشنالز، لقيت ان اكتر من 60% منهم بيشتغلوا على جنب فريلانس ريكروترز. حتى لو مش ريكروتر، يعني ممكن يبقى بيرول وبيرسونيل، ممكن يبقى معني بالتريننج اند ديفلوبمنت، ايا كان تايتله جوه الاتش ار. في ناس سيلز، يعني في ناس سيلز وكاستمر سيرفيس وبيشتغلوا فريلانس ريكروترز. في ناس ديفلوبرز بيشتغلوا اي تي ريكروترز، يعني دي مريت بيها. بس انا عملت احصائيه على حوالي 100 اتش ار بروفيشنال، اكتر من 60% منهم بيشتغل فريلانس ريكروتر. فلو انا صاحبه شركه صاحبه شركه ولا اتش ار في ومحتاجه اختار، ازاي اختار الريكروتر يشتغل معاه؟ الكوميتمنت. الفريلانس ريكروترز كتير، بس مش كل الناس مدركه يعني ايه فريلانسنج. يعني هو لقوا ان هو الاكسبيرينس بتاعته اهلته ان هو يقدر يعمل سورسنج ويتكلم مع ناس، بس انت حاليا بتشتغل وظيفه جديده غير اللي انت شغال اتش ار او شغال ريكروتر. الفريلانس انت حد بيعتمد عليك وانت مش كيان، ففي بيننا عقود، حتى لو في عقود بس مفيش بقى سجل تجاري وبطاقه ضريبيه واحنا عملنا فورمال بروسيس. فمفيش لايبيليتي على الاتنين قوي زي شركه مقابل شركه. فلو انت حد مش كوميتد، العميل هو اللي اتاثر مش حضرتك. حتى الريبيتيشن بتاعك مش هتظهر كتير. يعني مفيش اكتر من فريلانس ريكروترز بس ما نعرفهمش.
بس التقايل اللي هم اون ذا توب، يعني انا همنشن حد بحبه جدا، في واحده اسمها دينا الدكروري. دي انا على طول بقول دينا اسمها ايكوال ايجنسي كوميتد فريلانس، هي ازاف ان هي فعلا شركه، كلاينتس هم اللي بيجوا لها بنفسهم، عندها ستاندرد معينه بتشتغل عليها. فلو انا كلاينت او انا امبلوير بدور على فريلانسر، قبل ما ادور على الاكسبرتيز هدور على الكوميتمنت. لو انا شفت ان حد كوميتد وعرفت اجيب ريفرنس عنه، ده اللي تشتغل معاه. انما لو حد قال لك يلا وبتاع وانت استرخصت ولقيت فيز قليله عشان انا ما عنديش اي كوست تانية، فكر مرتين. فمعنى النصيحه هو اللي مثلا الناس كان نسال على ريفرنسز، نسال على ريفرنس طبعا، نقول له مين اشتغلت هو معاه. عموما الفريلانسرز مش الاتش ار والريكروترز بس، هتلاقي الناس على المنصات الفريلانس بيسال على سابقه الاعمال. فانت البورتفوليو بتاعك لو انت ريكروتر، ايه الكلاينتس اللي اشتغلت معاهم، ايه البوزيشنز اللي انا عملتها فيلنج، ولو في فيجرز تقول لي مثلا سيرفيس ليفل عامله ازاي عندك. فمن الاحسن لو محتاجه مش عارفه ماركتنج اسيستنت ولا ماركتنج مانجر ولا اي حاجه، الريكروترز اختار الريكروترز اللي اوريدي وظفوا حاجه في وظيفه عشان حتى زي ما قلنا لما كلمه ينجز اللي قصادك او ينجزك، على اللي يبقى عنده داتابيز لسيميلار بوزيشنز. اوكي. ايه تاني؟ هي نمبر 1 الكوميتمنت، then industry related. يعني برضو كلمه فريلانس هي واسعه شويه. فانت تختار الفريلانسر اللي هو ريليتد بالاندستري بتاعتك او اشتغل على البوزيشنز. يعني حاليا انا بشوف اتش ار عاديين ويقول انا تك ريكروتر، وهو مش في تك اندستري ولا في تك ستارت اب، بس هو لقى ان الرواج على التك هايرنج، فيو ار نوت تك ريكروتر. فلازم اراعي اللي هي الاكسبرتيز او ان هو اندستري ريليتد عشان يبقى متفهم نفس الكلام الحاجه اللي انا بعملها. معناتها الريكروتر القوه بتاعه هتكون حسب ما نفهم في البورتفوليو، معناتها السيفيات الداتابيز اللي عنده، صح. فهمه للاندستري وللجوب عشان بيه هو يفهم ايه الكرايتيريا. نرجع للتك، يعرف التك اندستري محتاجه ايه، يعرف ستارت ابس ايه البيرسوناليتيز ولا ايه الحاجات اللي مظبوط. والحاجه الثالثه هي السوابق اللي هي البورتفوليو بتاع الكلاينتس، تستيمونيولز ولا يوز كيسز اشتغل عليهم. معناتها دول مثلا الاربعه كرايتيريا اللي لو محتاجه اختار ايجنسي باي ذا واي والا ريكروتر اللي محتاجه هي دي الليسته اللي هتختار عليها. يعني هي دي الليسته اللي انا هختار عليها. ولاقيهم ازاي؟ اروح اللينكدين واشوف واعمل سيرش فريلانس ريكروتر، ايجنسي ريكروتر، مثلا الاقيهم ازاي؟ لينكدين بقى في ناس تكتب تحت التاج لاين بتاعها فريلانس ريكروتر، فهيسهل لك السيرش. انا نصيحتي ادور اول حاجه على ريبيتيشن، يعني مع التشيك ليست اللي انت لسه قايلها لي كنت عايز اضيف عليها كلمه ريبيتيشن. فالفريلانسر ريبيوتابل او الايجنسي ريبيوتابل، الكلاينتس هم اللي بيجروا وراهم ويبيعوا ريفيرال لبعض عنهم. فمع لينكد ان ابتدى يبقى في منصات خاصه بالفريلانسنج، يعني عندنا حتى في مصر والوطن العربي اكتر من منصه، غير كمان الجلوبال فريلانس ويب سايتس. بس بما ان لينكد ان هو في الاول وفي الاخر المنصه اللي كلنا هنستخدمها حتى لاداء نفس المهمه، فبالتالي هبدا اول حاجه على لينكد ان هسيرش على فريلانس ريكروتر، ويفضل ان انا ممكن كمان اسيرش باي اندستري عشان يطلع لي ريكروترز اللي في سيميلر اندستري. فدي ميزه لينكد ان. عايزاه بقى اندستري، عايزاه في شركه معينه، دي الميزه في السيرش كرايتيريا اللي احنا بندور عليها. حسب ما فهمت انت قلت لي فيه ريكروترز اللي كويسين في كوربريت وريكروترز كويسين في ايجنسي. فازاي يعني حسب الواحد ازاي ممكن انا اثق في ريكروتر هو يشتغل في كوربريت وعامل فريلانسنج؟ مفيش كونتراديكشن هنا. انا مش من المدرسه دي اصلا. لو الشركه منعه خلاص، لو في كونفليكت اوف انترست خلاص. فبعض الناس دي بتبقى ريد فلاج بالنسبه لهم، ان هو انت ممكن تيوز اصلا الريسورسز بتاع المكان اللي انت شغال فيه. فدي من البدايه ريد فلاج او باد ساين. وانا من المدرسه اللي هو لازم تفصل. يعني انا لو اشتغل حاجه اسايد تبقى ما فيهاش كونفليكت اوف انترست. انا ريكروتر ممكن اشتغل على جنب اي حاجه تانية، اشتغل بقى ان انا فويس اوفر الكلام ده كله، unless ان الشركه سامحالي واخد ابروفال منهم. لو انا ماشي البروسيس صح ساعتها اوكي. بعض الناس لما بلجأ ليهم هم فريلانس
بحاول ان احنا نتكلم بعد ميعاد الشغل، وما تستخدمش مثلا خط التليفون بتاعك اللي الشركه مسلمه لك او اللابتوب او الكلام ده كله، استخدم الحاجه البيرسونال. فلازم نراعي حاجه زي كده. بس هي واقفه على الاثنين. يعني في بعض الامبلويرز زي ما قلت لك كل حاجه اللي يسبونها ما عندوش مشكله، المهم انجزني. انتوا الاثنين بعد شويه هتتخانقوا مع بعض. وفي بعض الامبلويرز حاطط رولز، فبالتالي لو انا هقبلك كفريلانسر ريكروتر معلش انت كمان يا اما الشركه مديك ابروفل او تشتغل بتولز تانية مختلفه اللي هي التولز بتاعتك. لو عندك كده نصايح بتاع حد نيو جراد ولا شغال وعايز يدخل في المجال بتاع الريكروتمنت. حلو. طيب لو انت حد لسه بتبتدي الكارير بتاعك، اول نصيحه بننصحها سواء هتشتغل ريكروتر او غير ريكروتر، اسمع كتير اكتر منك ما تتكلم. انت عارفه في البدايه كله عايز يبقى يبدي رايه، مش بعترض على كده، بس انت في المرحله الاولى عندك اللي انت في مرحله جيننج اكسبيرينس، فانت في مرحله تعلم. اتعلم كتير، ابدا شوف الفروقات ما بين الشركات، الفرق بين الشركه الكبيره الشركه الصغيره الستارت اب. طبعا لازم تعمل استادي. مفيش حد، انا بحب السيلف ديفلوبمنت مع ان يبقى في حاجه ستراكشرد او حد سابقني يواجهني. لان لو جبت ماتيريال وحد وانا فهمتها غلط، انا بالتالي هطبق الفهم الغلط ده، مبني على باطل فهو باطل. فمع السيلف ستادي والسيلف ديفلوبمنت يا يبقى عندك منتور، يا فعلا تاخد ستراكشرد سيرتيفيكت معينه وتكومباين الاثنين. تاني نصيحه، قدم في اكتر من مكان، والاوبورتيونيتي لما تجيلك اقبلها حتى لو ايه. بشوف الناس الصغيره دلوقتي ما تنزلش من بيتك بقى من 6000 جنيه 8000 جنيه، انت عارف الكوست اوف ليفنج عامله ازاي. اعتبرها سنه او شهر او 2 او 6 شهور اكستنشن على الجامعه. وانا لما بنزل الجامعه وموست بروبابلي انا اسف مش بنتعلم منها كتير، بدفع فلوس للجامعه عشان اخد سيرتيفيكت في الاخر اللي انا جراديوت. السنه الاولى اللي انت تجين فيها اكسبيرينس هتفتح لك بعد كده حاجات كتير. لكن لو جالك وظيفه باقل من اللي الناس بتنصحك بيه، بعد سنه هيجيلك الدبل، ودي شفناها كتير. فتاني نصيحه، اي اوبورتيونيتي تجيلك ارشق فيها، بس تبقى اوبورتيونيتي محترمه وتعلمك عشان تتعلم بالظبط. لان في اوبورتيونيتيز يعني بيستغلوك. انا بتكلم على الحاجه الصح. فاسمع، لو عندك اوبورتيونيتي ارشق فيها، يبقى عندك منتور، حد سابقك في الطريق يرشدك في الكارير بتاعك. وما تخافش اللي انت تجرب وتحاول، لان احنا اصلا اول سنه سنتين من الكارير بتاعنا بنغلط اكتر ما بنأتشيف يعني، بس مفروض تبقى مقبوله في المرحله العمريه ودي حاجه عاديه يعني، دي حاجه عشان طبيعيه تجرب جدا. عشان تتعلم. انا عندي الناس لما بيجي الناس انتري ليفل، بعض الناس بيبقى خايف يغلط، انا بتحايل عليه يغلط. يعني اغلط عشان مش هتبقى اكسبيرينسد من غير غلط. بس قلت يعرف منتور. طبعا ازاي تلاقي المنتور؟ طيب معناتها سؤال ممكن اكتر جينيريك على صح. في الريكروتمنت فيلد في مصر، الناس الاكسبيرينس حضرتك ولا وناس تانيين يكونوا اوبن لانهم اي حد واحد جديد معناتها يكونتاكت ذم على لينكدين ويقول لهم هي استاذ احمد انا عايز ادخل في الدومين بتاع الريكروتمنت، ممكن تديني كم نصيحه؟ في ناس بترد وفي ناس ما بتردش. كذلك في منصات، يعني في منصه مثلا اسمها اي كان كوتش يو، عليها منتورز كتير جدا في كل المجالات، تمام. بس انت هتبعت لفلان وفلان وفلان لحد ما واحد يرد عليك. اللي انا عايز انصحك بيه بس، المنتور عامل زي الدكتور. كل الدكاتره ممكن يبقوا في نفس التخصص، بس مش كلهم هيفيدوك او يشخصوك صح او يدوك نصيحه صح. فالمنتور ما تختاروش بس ان هو حد عليه هاله كده ومشهور وبتاع، انما هو كمان عنده سابقه خبرات، ويفضل هو ده الكارير اللي انا عايز امشي فيه، فهو حد سبقني في نفس الكارير. انما ما يبقاش هو حد مهتم اكتر بانه يشو اوف والكلام ده كله على الاكسبيرينس بتاعته. انما لو هو بيظهر الاكسبيرينس بتاعته وعلى في سوليد فاونديشن، ده ساعتها تبقى تطلب منه. ولما تطلب من منتور ما تتصورش ان هو هيعمل لك شغلك، يعني في بعض الناس صغيره العشم بياخدها ان هو يبدا بقى سؤال اللي هو عايزه يعمل له شغله. هو مسؤول ان هو ينور لك الطريق، بس في الاول وفي الاخر الاكشنز على عاتقك، ده اللي انت المفروض تعمله. وكتير برضو معناتها بالنسبه لي الفرق بين المنتور والكوتش، المنتور يوجولي يعطيك من وقته من غير مقابل، جست هو عايز انه يكون في كده وفي كده، عشان برضو من يعني لو حد يعني زي ما في فريلانس ريكروتر، في حد بيشتغل كبزنس منتور ودي جزء سايد، وفي اللي بيبالانس وفي اللي بيبالانس. يعني انا هعمل مثلا 50-50. انا كنت في بدايه
حياتي محتاج اللي يرشدني، فدي اعملها كده فور تشاريتي فور جود ديد. وفي نفس الوقت في ناس انا محتاج اللي انا اصرف على حاجه معينه، او لو على مكتب او على بتاع بالظبط. ففي ناس بتعملها بالانس. فانا سواء المنتور ده هيبقى بيجيت بايد او فور فري، اهم حاجه ان هو بس يدلك على الطريق. تكلمنا على الاخطاء، فايه اكبر خطا في الريكروتمنت تعلمت منه؟ اكبر خطا ان انت تنبهري في نفس الوقت تاخدي انطباع خاطئ. صارت لك يعني؟ بس يعني مع الخبره صار لي العكس. انا بقى عندي انتويشن. عارفه لما بتبقي سايقه عربيتك كده وحاسه ان عربيتك فيها حاجه، بيبقى فيه ميوتشال فيلينج ما بينكم. انا حاليا وصلت الميوتشال فيلينج مع السيفيز اللي بقراها. يعني انا في حد عملنا له هايرنج في العيد الصغير، كلاينت كان عندي طالب ريكويست بقاله 1 و3 شهور، بعتنا له 6 باتشات، بس هو كان جايب كل مره لا كان جايب جلوبال تيست. للاسف الناس كلهم كانوا بيقعوا فيه، الشطار واللي مش شطار. جيت قبل العيد في رمضان شفت السي في بس، رحت مكلم الفاوندر ده قلت له لو لسه البوزيشن اللي بقاله 1 وكام شهر فاكنت، انا في سي في شفته والولد ده هو اللي انت بتدور عليه، تعرفه؟ قلت له لا، بالحس الريكروتر اللي عندي. انا قلت له كده فعلا، الولد اتهاير وانا ما شفتوش. انا مش بعمل كده، انا مش بعمل كده، يعني مش ده الطبيعي. احنا اتفقنا ان في بروسيس، بس انا شفت البروفايل هو ليترال اللي بيدور عليه بقاله 1 والحمد لله اتهاير. فما تنبهرش ولا تنبهر بالشركه، يعني بعض الشركات الكبيره هي المشاكل بتيجي منها، ولا تنبهر بالكانديد. بيبقى فيه شويه متطلبات، هم دول اللي احنا بندور عليهم فيه. كلمه الختام خليني اقول لك بس ان للاسف الخطا ده عادي ان هو وارد يكرر كتير، لان احنا في الاول وفي الاخر انا بجيت امبريسد بالناس، حضرتك بتجيت امبريسد بالناس. او مش شرط امبريشن ان هو يبقى واو، ممكن يبقى امبريشن العكس. فولا جوه على يعني ممكن تظلمه زي ما تكون بالظبط. ففي الاول وفي الاخر ادي اللي قصادك حقه. فالغلطه هي اللي ولدت اكسبيرينس، فلما تدي لحد حقه ساعتها هتبدا توصل للشخص الصح. طيب الختام هيكون، مش عارفه انت شفت الابيزود بتاعتنا فتعرف الختام هيكون لخصنا مسيرتك في كلمه. ماشي. معافرة. حلوة دي. يعني سيمبلي. يعني في بداية حتى رانينج انا فاتح الايجنسي 4 مرات، لان قفلتها 3 مرات في بداية الكام سنة الاولى. فالبيت فولز بتبقى كتيرة جدا، بس في الاول وفي الاخر لازم اللي انت يعني اي بيت فول تعديها تكمل، لان هي دي الحياة بس. ان شاء الله المره الرابعه هي الصح بقى. هي الرابعه مكمله ان شاء الله بقى، ان شاء الله نطلع كمان في اكتر من مره، تكونوا اكتر يعني باذن الله. شكرا ريم على وقتك. ميرسي قوي يا احمد. دوريا على ايه.